لا يقتصر استعمال بلسم الشعر على تغذيته والعناية به، بل يفيد في أمور عدة في التدبير أهمها: ضع القليل من بلسم الشعر حول الخاتم العلق بإصبعك مما يسهل انزلاقه. ضع القليل من بلسم الشعر على أطراف البلاستر مما يسهل إزالتها من دون ألم. ضع القليل من بلسم الشعر على قطعة من القماش وامسحي بها مفصلات الأبواب للتخلص من صريرها المزعج.